بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. صحة رمضانكم وكل عام وأنتم بخير، رمضان كريم. اليوم غادي نشارككم أول طاولة إفطار في شهر رمضان. درت طاولة من عادات وتقاليد الجزائر، كاع الجزائريين يديروا هذا الشيء. ال flan toujours تصيبوه حاضر في مائدة الإفطار، normalement نديروه للسحور، سحور ولا من بعد الفطور. ودرت flan عادي، ال flan هذا درت تاع الكيلو، درت لتر تاع حليب، درت فيها واحد 6 مغارف تاع flan، وزدت لها مغرف تاع مايزينا. ال flan هذا فيه السكر، ما نزيدولهش السكر، عادي كيما موالف نديرو ال flan، ما فيه تا ديريه فوق النار يغلي، حركيه. هنا بين فيه المايزينا تخافي المايزينا تلصق. من جهة واحدة اخرى راني دايرة الفلفله تنشوى هي والطماطم، يعني باش نديرو فلفله شكشوكه. اطباق جزائرية 100%، ما فيهاش زيادة، ولا اطباقنا التقليدية المعروفة. هنا ال flan درته في les ramequins ونديره يبرد باش تدخليه الفريجيدير، ديريه الاول باش يبرد لكم، parce que ال flan ما يتكلش حامي. اول حاجة نديروها هي ال flan، ومن بعد نديرو نروحو للخبز. هاد الصوالح اللي يشدو لي يديو لي يبغوا الطياب ولا يبغوا يبردو نديرهم هما الاولى. انا فرغتهم كاع في الكمية جاتني 6، ونديرها تبرد ومن بعد ندخلها الفريجيدير. هنا رحت الخبز، عندي هنايا مغرف سكر ولا حبه تاع سكر درتها، درت هنايا الماء. هنا تاني الخبز عادي، بغيت ندير la brioche من بعد قلت ندير عادي اللي موالف نديروه تاع بكري. هنا عندي 3 كيسان تاع ماء، هنا زيدت الكمية، هنا 2 كيسان تاع سميده يكون متوسط normal تاع الخبز اللي نديروه، نخلوه في الماء يتنفخ. غادي ندير له غير مغرف تاع خمارة مع الحبة هذيك تاع السكر ونخليه يتنفخ في الماء. هنا تنجمو تديروه في pétrin، تنجمو تعجنوه بيدكم normal عادي. الحبيبات تاع السميد ما يتنفخ تجيكم سهلة للدليك. ونشفوه بالفرينه. هنايا تخلطيه بال fouet، دير له ال torchon، تغطيه وتخليه. هنا ماشي باش يخمر، لا، باش الحبيبات تاع السميد تنفخ. انا ما حوسش عليه هنا يخمر. انا دوك نديرها في ال pétrin ولا ال mélange تاعنا، ما حوسش عليها الخمور تاعه، parce que عندي الوقت باش يخمر لي الخبز. انا نديرها في ال pétrin ونزيد المكونات الاخرين. انا درت الملح تاعنا صايمين، الملح هو الاول خير ما نساوه. وهنا نديرو الفرينة، نشفو داك السميد غير بالفرينه. غادي نزيد له تاني الزيت، 3 مغارف زيت. هذا ما غادي ندير في الخبز تاعي. هي وصفه تقليدية normale عادية، بغيت ندير وصفات تقليدية، ما بغيتش حاجة هكا مش جديد ولا. ودوك نبدا نشف بها حتى تتلم. الفرينة تكون تاعك مغربله دايرتها حداك وتبداي تنشفي فيها. الا كنتي دايرة قصعه تاني تلميها بيديك تاني دلكيها ولا. وهنا درت شوية زرارع في الخبزة، نص درت فيه زرارع ونص ما درتش. هذه درت فيها، خفت ولادي لا ما ياكلوهاش، هاي انا درت. والاخرى قسمتها en deux العجينة، وحده درت فيها وحده ما درتش فيها. نتوما تبعوا ولادكم شي ياكلوا. الا ولادك ياكلوا الزرارع ديري لهم عادي، كاع العجينة دير فيها الزرارع. وهذا le mélange تروحي عند مول les épices العطار، قول له يعطيك le mélange تاع الخبز، الزرارع تاع الخبز. انا دار لي فيها حبه حلاوة، دار لي فيها السانوج، حبه تاع البسباس، زريعه البسباس، الجلجلان، حبه حلاوة، الله اعلم هادو اللي دارهم فيه. وهنا تقطبي الخبز تاعك تكوريه، ديري كور صغيرة ولا ديريه كبير ولا لك الاختيار. انا درته كويرات صغار وجبت ال rouleau هذا الصغير، بديت نحله بال rouleau. تبغي ديري يدك ديري يدك، انا عندي هاد ال rouleau spécialement دايرة تاع هكا الخبيزات الصغار. ومن بعد درتها انا في السني. انا السربيته تساعدك parce que ماهيش العجينة طرية بزاف، مليحة ما طرية ما قاصحة. انا حليتها كيما هكا ودرتها في السني فيه ال papier cuisson. كاين اللي خليتهم في السربيته وكاين اللي درتهم في السني. خبز عادي، تحمي الكوشة تاعك من يخمروا، من يخمروا حمي الكوشة وديريهم يطيبوا. كلشي درته traditionnel عادي. هنا دوك نبدا نطيب. انا جبت الروبو درت فيه البصل، الصوالح اللي يشدولك اليد ديرهم هما الاولى وخريهم. وبدايت كيما هنا غادي نوجد الحشوه تاع البوراك. الحشوه تاع البوراك تاني تبغي تبرد باش تعمري البوراك تاعك. هنا درت البصل من طحنته. هنا ما تطحنيش كلمة، يطحن عادي ما رقيق ما غليظ. خليته يتقلى مليح، ومن بعد عاد زدت عليه ال viande hachée. وهنا تاني الحشوه تاني العادية الاولى اللي كنا نديروها بكري، البصل الكفتة ونديرو المعدنوس القزبر فيها و les épices. هذا ما درت فيها الحشوه، ما زدت اضافات ما درت والو. انا قلت لكم كلشي traditionnel. Le premier jour نبغي ندير هكا، من بعد الايامات الاخرين بعد نولو نقصو ولا نزيدو في الوصفة ولا. درت هنا تاني المعدنوس القزبر، درت كمية مليحة. حشوه تاع البوراك عادية. وهنا من جهة واحدة اخرى راني دايرة البرقوق هذاك. للامانة هذيك المرقه طيبت فيها التفاح البارح النهار قدام رمضان، طيبت التفاح وخليت هذاك le sirop. دروك راني طيب فيه الزبيب والبرقوق. الزبيب والبرقوق تتغسليه ودير له المحامي وترميه. وهنا المرقه فيها السكر، فيها المزهر، فيها القرفه، درت فيها نجمه الارض، وهنا زدت شوية la vanille. واخر حاجة اللي تزيديها التالية كاع تزيدي المزهر باش تبقى فيه ديك البنه تاع المزهر. ثاني البرقوق درتو عادي. التفاح تاني اللي قلحته غادي نرمده في الكاوكاو ولا شوية لوز ولا جلجلان ولا باش تزوقي الطبخ تاعك تاع البرقوق. هنا درت الحرور في الحشوه تاع الكفتة. تاني الكفتة ما كثرلهاش les épices بزاف، ما عندهاش des épices بزاف. انا درت غير الحرور. غادي ندير واحد البهارات تاع شريتهم spécialement تاع الشواء تاع اللحم، بهارات الشواء. هادو بهارات الشواء تاع spécialement اللحم. تاني عند العطار تروحي يعطيك بهارات الشواء اللحم، كاين البهارات تاع الدجاج تاع الشاورما. هادو قادرة تشري شوية شوية وتدسيهم عندك، مين تكون عندك حاجة تخدميها هكا ديري. هنا الملح، واياكم تنساو الملح. انا وليت ندير الملح مع الواله باش ما ننساهش، parce que واحد صايم واحد ما يحطلهش الحاجة مسوسه. ما تكثري الملح ما تقلي الملح. كاين الناس اللي مرضى وكاع ما ينجموش الملح، نتوما والعائلة تاعكم. هنا جبت تاني l'hachoir، عفوا راني مريضه vraiment، la grippe راهي مدوختني. درت l'hachoir، درت فيها الخضرة قطعتها هكا قطع صغيرة. دوك نجيب تاني البصل نطحن كلشي تاني ونديرها في القدر. هنا تاني البصل تاني قطعته، تاني تقطعوا تاني القزبر. او القزبر ثاني قطعته ودرته في l'hachoir. دوك ندير كي هاني رحيتها، دوك ندير كلشي في القدرة. انا toujours الشوربة نديروها في، انا درت حريره في القدرة تاع الطين. هنا راني دايرة الزيت، راني دايرة طرف تاع اللحم، وندير الخضر اللي نطحنهم، ومن بعد نزيد الاضافات الاخرين. هنا نوريكم فيها الداخل. راهي طيب. انا درت مغرف كبيرة تاع طماطم مصبره، concentré tomate، و les épices باين، سكنجبير، كروية، فلفله حمراء، حرور، قرفه، كركب. خلطي كلشي وديري في من تخلطيهم هكا خير. هادو هما تاع الحريره. كاين تاني زراعة القزبر، مانيش عارفه انا وريتها ولا ما. زراعة القزبر تاني تجي شابه فيها. وفي الاخر تاني زيدوا الكروية، زيدوا الكروية مع التشيشه، تاني تنفخي التشيشه تاعك في الماء، ايوا وديري الكروية. هنا زدت الملح، انا وليت غير خايفة على الملح لا ننساه، parce que ماناش في الفطر باش تذوقي، غديري الملح تاعك في ال début. وهنا درت عرش تاع كرافس، كرافس تاني يجي شباب في الحريره. ونمرقو بالماء غالي، ديري bouilloire ولا كفاتيره ولا كاسرونه ولا، غلي الماء تاعك surtout في الطين. الطين ما تلعبيش كاع معاه، ما ديريش الماء بارد، وخليها تغلي. انا حركها باش ما يهودوش المواد كاع في القاع، غطيها وخليها. هنا غادي ندير الطعام يفور. هنا هو الكسكاس تاع الطين، درته في كل، حنا من عاداتنا توجدي الطعام تاع السحور تاع ال premier jour. هذا تاع السحور، هذا الكسكس تاع السحور. مادام القدرة تغلي ديري الطعام تاعك معاها. هادي toujours والدينا كانوا يديروها. غطيه وخليه فيه على خاطره يفور، ماكش مقلقة فيه، وجديه في السحور تنوضي غير تحميه وتحطيه. هنا باغي ندير تاني الفلفله، درت هنا الزيت، درت زيت زيتون، ودرت الثوم، ودرت الطماطم. تاني فلفله عادية، من ديروها بالزيت زيتون والثوم تجي ما شاء الله. اولا الخبز تاعي من طيبته هنا راه يغلي، جبته من الكوشة، دوك تشوفوا نقسمه لكم تشوفوه جا ما شاء الله. هنا كان يغلي. انا طيبت الخبز وخرته، صافي اللي طيبيها توخريها. وهنا غادي ندير الطاجين تاع الزيتون. المنيو تاعي كان حريره، فلفله، درت طاجين تاع الزيتون، درت ال flan، ودرت طاجين الحلو. هذه من عادات وتقاليد تاعنا، حنا هكا نديرو. تبغي ديري طاجين تاع الزيتون ولا جلبان ولا، انا درت اللحم والزيت. طاجين تاع الزيتون عادي كيما موالف نطيبوه. هنايا رابيت تاني طحنت الزروديه مع البصل. الزيتون يبغي الزروديه. تاني درته الزيتون مع plutôt البصل مع الزروديه، درته يتقلع مع اللحم. كأي وصفة عادية للزيتون. وتكون هنا درت كيما موالف نديرو تقاليدنا، من عاداتنا وتقاليدنا. هنا طرف تاع السمن نسيت باش نديره الاول، نسيت درت غير الزيت والسمن نسيته. الاطباق التقليدية تاعنا نديروها بالسمن. هنا عندي قرفه، حرور، كركب وشوية سكينجبير. ما نديروش التوابل بزاف في الزيتون، وما نساوش الرند، الرند يبغيه الزيتون. هنا تخليه يتقلى مليح ونديرو الزيتون تاعنا. الملح toujours الملح ما تساوهش، ومرقي. دوك هنا تاني نرمي الزيتون، ندير ال champignons وكلشي ونبلع الكوكوطه. وهنا toujours الماء غالي، parce que اللحم كون ديري. الماء بارد على اللحم يكزلك اللحم. هنا تاني درت الزيتون، هنا الزيتون من البارح راني دايرته في الماء، ما غليته ما والو. ديري له الماء وديري له شوية سكر وخليه يبات فيه، وبداي تبدلي له في الماء، تروح له ديك المروره تاعه. وهنا الشامبينيون تاني غسلته ودرته، درت كل شيء وبلحت. وبلع الكوكوطه تاعك. افطار بسيط من تقاليدنا هذه، من عادات وتقاليد تاع الجزائر. نديرو هاد الصوالح حنا في المنطقة تاعنا، نديرو كيما هكا، وكل واحد في المنطقة تاعه اش تيدير. هنا بلحتها ودوك نوريكم الاطباق فوق المائدة. هنا هاي المائدة تاعنا من بعد ما طيبت الحريره تاعي عادية، ما طحنت ما والو، غير درت الحريره، شمخت التشيشه ومع الكروية ودرتها في المرقه. هنا درت شوية betterave تاني، هذيك غليتها باينة سلطة تاع betterave عادية. هنا هو الفلفله درتها في la soupière، درت لهم كلشي في la soupière، اللي بغا ياكل ياكل، ما بغاش ياكل، parce que premier jour تاع رمضان كان اللي ما يطيقش ياكل. هنا تاني درت البرقوق بالتفاح، التفاح تاني درته في الكاوكاو رمضته، هذا اللي طيبته قلت لكم نهار قدام، والبرقوق والزبيب. سلايد درت ال betterave ودرت تاع الحشيش. البوراك ها ولا تاني ما وريتلكمش كي، parce que عادي غير viande hachée و fromage، ودرته في الكوشة يطيب، ما درتش حاجة كبيرة. وهنا الزيتون باللحم الشامبينيون. وهنا تاني salade تاني verte بشوية طماطم، والكسرة تاعنا ولا الخبز تاعنا. وشراو ال jus، شراو الكازوز، شراو. وهنا درت كلشي كي السلطات، ما بغيتش نخلطهم. درت la vinaigrette درتها في داك ال saucière هادي، هاي لا نوري لكم فيها. اللي يبغي ياكل يدي شوية سلطة ويديرها الفينيغريت، ما بغاوش ياكلوا يخلوها بلا فينيغريت باش ما تخسرش. ان شاء الله تعجبكم هذا المنيو اللي درته. وهنايا باش نحلو الصيام، هنا درت الحليب في الكيسان، ودرت التمر بالمكسرات. ما بغيتش ندير هذاك التمر farci ما بغيتش نطحن المكسرات وندير فيهم السكر ولا، parce que التمر حلو. درتهم غير المكسرات، حطيتهم غير كيما هكا. وهذه قلب اللوز، toujours الدراري كيما هكا يبغوا قلب اللوز ويبغوا. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير، ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا، ونكملوا رمضان بالصحة والعافية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.